السلام عليكم البنات، كلشي بخير، اموركم هانيه. مرحبا بكم البنات في قناتي يوميات سميرة. البنات اليوم غنشارك معكم كيكة صراحة جات لذيذة بزاف، وقلت ضروري نعاود نديرها معكم. هنا البنات ندوزو المقادير باش نوريهم لكم مضبوطين البنات. اول حاجة عندي 3 البيضات وعندي دانون vanille البنات، راني هزيته ووريته لكم. وهنا البنات عندي كاس ديال الحليب، درت فيه 2 معالق ديال نسكافيه، عندي كاس ديال السنيده وكاس الا ربع ديال الزيت، زيت المائدة البنات. بالنسبة لهنا عندي 3 الخمارات وفانيا، وعندي 2 معالق ديال الكاكاو المر، و3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق الابيض. المهم البنات راني وريتكم كلشي. هنا قبيصه الملح كنت نسيت ما شاركتهاش معكم وصافي. وغندير البيض اللي درت 3 البيضات البنات، غنديرهم غير بالطراب اليدوي. وهنا راه درت فانيا ومن الاولين غنطربهم البنات. بغيتو البنات تخدموا بالطراب الكهربائي خدموا. المهم انا هنا قلت كيكة غنديرها ساهله ودغيا غتوجد بسرعة. وحتى نتوما البنات اللي درتو يعني ضروري كيكة، راه كنقولوا لا راه غنوجدوا ليها بزاف الحوايج، ولكن هنا راه جات ساهله صراحة وجات زوينة. هنا البنات كنبقى ندير الزيت بشوية بشوية باش تجي الكيكه مهويه من الداخل بزاف. بعض المرات البنات راه كندير كلشي في مرة واحدة. هنا البنات راه السنيده عندي حرشه شوية، المهم درتها في الوسط ديال داك باش نبقى نطربها باش ما تبقاش ليا هكاك حرشه تذوب ليا في الخليط. المهم البنات صافي راه غنبقى نطرب هنا الخليط ديالي كامل تيطرب ليا مزيان صافي. وغندوز ندير دانون دابا البنات. دانون راه كيبقى اختياري، ديروا دانون اللي بغيتو البنات. المهم هنا انا راه درت دانون vanille، وصراحة دانون vanille كيبقى زوين. هنا البنات راه درت كاس ديال الحليب كما قلت لكم، الا بغيتو ما ديروش الحليب وديروا الماء راه الاختيار كيبقى لكم، ولكن من الاحسن ديروا الا كان عندكم الحليب في الدار ديروه صافي. ودرت المعالق 2 معالق ديال نسكافيه صافي. هنا غنخلط الخليط ديالي مزيان وصافي. غندير الكاكاو المر. المهم ضروري البنات غربلوا الكاكاو باش ما يبقاوش دوك الحبيبات لداخل صافي. هنا راه ضروري غندوزو في الصفايه. والبنات انا درتو هكا باش نعرف، لان ضروري حتى هو كيبقى خفتو نديرو حتى الاخر غي تجيني العجينة ديال الكيكه ثقيلة وهكا صافي. ما بغيتش نخليها حتى الاخر، درتها في الخليط الوسط. عاد غندير الدقيق الابيض البنات. المهم كما قلت لكم راه درت تما 3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق الابيض، وانتم البنات راه غتشوفوا شحال غيبقى ليا في الاخر صافي. المهم هنا البنات راه غنبقى نطرب غير هكا، يعني صراحة راه الطراب اليدوي حتى هو كندير، واخا كتكون فيه شوية تماره البنات، ولكن ماشي مشكل. يعني اللي باغي يزرب على كيكة دغياك راه هكا راه توجد ليه بسرعة صافي. هنا راه غنخلطها مزيان البنات حتى غتاخذ ليا القياس ديال الدقيق الابيض اللي درت، وراه غنوريكم القياس اللي بقى ليا. المهم راه بقى لي غير شي شوية ماشي بزاف. المهم هزت لي 3 الكيسان قل شي شوية، يعني 3 الكيسان كل سيده وعلى حسب الدقيق اللي عندها صافي. هنا غندير الخمارات. المهم هنا راه درت 3 الخمارات حتى هما غندوزهم البنات في الصفايه، ما غاداش نخليهم هكاك. وصراحة راه واخا ما فيهم حتى شي حاجة، يعني راه ما فيهم لا حبيبات لا والو صافي. راه طاحت لي البنات. المهم انا راه فيا واحد الطبع البنات، كنبقى نخدم ونطرف حدايا ونخدم ونمسح البوطاجي وهكا، ولكن ضروري حنا العيالات كاملين هكا صافي. هنا البنات راني نسيت ما شاركتش معكم الخل. المهم راه درت معلقه كبيرة ديال الخل، درت المهم الخل العادي البنات درتها في الاخر صافي. وغنخلط كلشي ونخليها الخليط ديالي كيرتاح. وغندوز البنات باش نوريكم ال moule اللي درت فيه. المهم هنا صراحة راه درت، المهم نتوما عارفين البنات الزبدة وهكا باش ندهنوه وصافي. دهنوه بالزبده، دهنوه بالزيت اللي كان عندكم نتوما على حسب ال moule اللي عندكم صافي. هنا البنات ملي كتبان لكم راه خرجات العجينة ولات خاثره صافي، راه ولات واجدة. هي بالنسبة لهاد ديال الشوكولاتة ضروري خليوها خفيفة، ما تديروهاش ثقيلة شوية صافي. هنا البنات راه دهنت ال moule، دهنتو بالزبده ورشيتو بكاكاو المرة البنات من الفوق. صراحة هاد المولات صدقوا لي زوينين، كنت خديتهم من بيم، ما كيلصقوا الكيكه ما حتى شي حاجة. غير خذوهم البنات صراحة اللي حطوهم في بيم خذوهم، والله ما تندموا عليهم، لان زوينين. فيهم 3 البنات، فيهم الحجم الكبير والمتوسط. المهم هنا بقيت داوي لكم على المولات. المهم البنات ضروري ما تبغيو ديروا كيكة ديالكم هزوها الفوق باش تجي مهويه من الداخل، يعني حاولوا تهزوها الفوق. كان حداكم شي شرجم ولا هكا حلو. المهم انا الشرجم ديال الكوزينة عندي راه محلول صراحة، كتجي مهويه. وهذه بالتجربة البنات، يعني جربتها شحال من مرة صراحة. صافي غنقاد الوجه ديالها وصافي، وغادا ضروري ما غنزلها واحد شوية لانها كيكة باش تجيكم مهويه من الداخل وما تجيش ثقيلة. ضروري تخبطوها بحال هكا واحد 3 الخبطات ولا 2 خبطات فوق ال potager. هنا البنات راني كنت دخلتها الفران، المهم شعلت ليها، عندي الفران ديال الغاز شعلت ليها غير من التحت صافي حتى طابت مزيان، ما عاودتش شعلت ليها من الفوق نهائيا. صافي طابت مرة واحدة البنات. هنا صافي راه كنت جربتها لقيتها بان ناشفة صافي وخرجتها. المهم راه شاركت معكم صراحة. هنا ضروري غنهويها ونخليها باش تبرد ليا. هنا البنات درت كاس ديال الحليب ما عامرش، المهم هذا بالنسبة للتزيين، يعني غاناج خفيف ماشي غاناج ثقيل ولا شي حاجة. المهم هنا درت الشوكولاط راني وريتكم القياس البنات، والحليب راه درت كاس معامر ديال الحليب. بغيتو ديروا كاس عامر ديروه على حسب، انا ما بغيتهاش تجيني مديره بزاف، يعني ما سقيتهاش بزاف خليتها هكاك شوية. المهم صافي البنات هنا من بعد ما نزلتها، نزلت ال moule ما بقى باش تحاول تنزل ليا ما تبقاش لاصقه. صافي البنات راني كنهزو بسهولة. راه شو البنات كما قلت لكم صراحة راه ما كتلصق ما حتى شي حاجة. وشو كيكة البنات راه جات مخرقه من التحت ديالها، والله جات مهويه. وانا من كثرة بان عجبتني بحال هكا مهويه غنخليها على هذا الشكل وغندير ليها الكاناج من الفوق وكل شيء. بغيتو نتوما تقلبوها البنات قلبوها. شوفي انا راه بقيت كنحول فيها وهي تقسم ليا من الوسط، ماشي مشكل، دايرها غير للدار. دواز اتاي في العشية صراحة صافي. المهم جاتني زوينة، المهم المذاق راه زوين، حتى شكلا راه زوينة صراحة. صافي هنا من بعد ما فاض لي الحليب كنت باغا غير نسخنو، صافي طلع لي الحليب. المهم خليته حتى فاض شوية صافي، ودرت ليه هذاك الشوكولاط وحطيته وخليته حتى داب مزيان. صافي عاد غنسقي به كيكة. المهم كيكة راه كانت بردات شوية لان كان باقي الكاناج سخون شوية. المهم حتى حاجة ما باردة بزاف وحتى حاجة ما سخونة، يعني المهم بينه وبين البنات. صافي درتها هنا في هذا الطبسيل الغارق ولا ما المهم غارق زوين صراحة، باش هذاك الشيء اللي غنسقي به الكيكه يبقى وسطها. يعني ما بغيتش نديرها في شي طبسيل هكا ديال التقديم، قلت نديرها هكا احسن. غير جربوها البنات صراحة راه غتعجبكم بزاف. انا هنا البنات راه والله ما عندي مع كيكة بزاف زعما نبقى ناكلها دائما دائما، ولكن كتعجبني نصايبها وكتعجب حتى بنتي حتى هي. ضروري كتبغيو بحال هكا البنات ديروا بها كاس القهوة ولا اتاي في العشية، ولا كانوا جايين عندنا الضياف ولا كضروري خصنا نديروها. المهم ما تنساوش تجربوها البنات هاد الكيكه لانها غتعجبكم بزاف صراحة. والله في واحد المذاق ديال القهوة، لان صراحة ملي كتكونوا دايرين الكيكه ديال الشوكولات كيجي مواتي معاها المذاق ديال نيسكافي. ضروري ملي تكونوا دايرين كيكة ديال الكاكاو المر بحال هكا ديروا فيها معلقه ديال نيسكافي ولا جوج مع الحليب ولا كاس ديال الماء، صراحة راه كتجي زوينة. المهم غير جربوها غتعجبكم بزاف، وردوا عليا في التعاليق البنات، خليو ليا ما تنسونيش البنات من اللايكات لان كتنسوني منهم بزاف صراحة. كتفرجوا في الفيديو ولكن ال like ما كديروش ليا like، لان ال like هي اللي كتطلع ليا الفيديو باش كيشوفوه الناس كاملين. وجالسين كتفرجوا البنات في الفيديو بقيتو حتى لهنايا، ما تنسونيش من تعليق حتى هو خليوه ليا. وكنتمنى بان تعجبكم القناة ديالي صراحة ويعجبكم الفيديوهات ديالي، وغير جربوا اي حاجة البنات درتها والله راه مجرباها راه صراحة زوينة بزاف. المهم هنا البنات راه ما بغيت ندير لا vermicelle لا حتى شي حاجة، لان درت فيها داك الشوكولا غير كان عندي بحال هكا بالزيت صافي وانا نديرو. بغيتو تخليوها غير هكاك راه كتجي صراحة زوينة، غير سقيوها مزيان. انا مثلا درت كاس معامر ديال الحليب، ديروا نتوما كاس عامر ولا كاس ونص، سقيوها مزيان الا كانت كتعجبكم مسقيه. صافي هنا للتزيين البنات راه درت لها غير شوية الكوك من الفوق. بغيتو تخليوها هكاك خليوها، بغيتو تخليوها. المهم راه صراحة بغيت نقتصد فيها، ما بغيتش نديرها ما بغيتش ندير فيها مثلا واحد المقادير زايدين شوية، لان كاين بزاف الناس ما كيبغيوش يديروا كيكة لان كتكون فيها صراحة هي كيكون فيها المقادير، ما بغيتش ندير فيها المقادير كثير. المهم راه حاولت نقصها البنات فيها صراحة وجات زوينة بزاف. المهم التزيين راه كيبقى اختياري لكل سيده، بغيتو تخليوها غير هكاك خليوها. انا المهم هنا صافي غنقطع طريف معكم لان خليتها تبردات شوية، ما بغيتش نقطعها وهي سخونة. المهم هنا بردات واحد شوية صراحة وصافي، وغنقطعها باش نوريكم. ضروري نوريكم قبل ما تجي بنتي تاكل ليا منها وهكا. صافي قلت نشاركها معاكم ونحط هذيك الساعة تاكل بنتي بالصحة والراحة، وحتى نتوما البنات اللي جربتوها غتعجبكم بزاف وبصحتكم. المهم هنا ضروري ما نقطع معاكم وغندوق ان شاء الله. صراحة رجات خفيفة وجات مهويه والله البنات، اللي جات ما سقيتهاش كاع مزيان وصراحة جات خفيفة بزاف. غير جربوها البنات غتعجبكم. المهم هنا ضروري كنحتاجوها في الصباح للفطور، كنحتاجوها للوليدات المدرسة، جاو الضياف لينا حنا في الدار ضروري كنحتاجو بحال هكا يكونوا عندنا كيكات وحليوات صراحة في الدار. المهم هنا الفيديو ديالي غيسالي البنات، بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.